السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد. اتمنى فيديو اليوم يلقاكم هانيين ومرتاحين. بنات، فيديو اليوم حيكون بواقي اول اسبوع من التخطيط الشهري. حنشارك معكم البنات البواقي وشحال حنزيدو في كل تحدي. نقول لكم بنات، لاول مرة تشوف الفيديو، لاول مرة تدخل القناة، اشتركي حبيبتي في القناة وفعلي الجرس باش يوصلك اشعار بكل فيديو نشاركه معكم. وبالنسبة للاخت اللي كانت سقساتني على الدفتر منظم الميزانية السنوي، نقول لك حبيبتي مازالوا متوفر هذه النسخة. بنات، هذا اصدار درت منه كمية ومتبقيه كمية جد محدوده، فيه تبالي متبقين لي زوج برك. هذا البنات دفتر كيما هذا. البنات، وشنو الفرق الوحيد بينه وبين هذا؟ هو انه هذا البنات يجي اشهر، عندك شهر مارس، شهر افريل، مي، جوان. تقدري تستخدمي كما مثلا درك احنا رانا في جوان، انت تستخدمي هذا. شوفوا البنات، الاخت اللي سقساتني، نتمنى تكوني راكي تشوفي في الفيديو، تستخدمي شهر جوان النصف الثاني، هذو ال7 اشهر المتبقية تستخدميهم، ومن بعد في السنة تاع 2027 تستخدمي هذه الجهة في ال6 اشهر الاولى. ها وعندك هنا التقويم تاعهم، ها هي، وجاي كيما الدفتر المغلف، فيه نفس الصفحات، تستخدمي تاع 2027. هذا فقط يجي ورق. هذا وحده كي تكون تحب تستخدم الورق وتحب تشوف الشهر الماضي كيفاش دارت الحسابات تاعو وتتبع التطور تاعها، النفقات تاعها، ولا يكونوا عندها المواعيد، ولا وحده عندها مشروع وتكتب التفاصيل، ولا وحده تكتب المواعيد وتبغي ترجع لهم تلقى تشوفهم. ومن عندك التحديات مغلفه، شوفوا التحديات باش تمسحي وتعاودي، لانه مثلا درك انت نقولوا درتي التحدي تاع 500 ولا درتي التحدي تاع 300، باينة باللي انت ماشي عام كامل باش تكملي التحدي تاع 300. نقولوا كملتي التحدي تاع 300 في 2 شهور ولا شهر ولا، تمسحي وتعاودي تكتبي عادي. اما من عندك ديري التخطيط نتاعك عادي، وعندك ثاني في بداية السنة ديري التخطيط، ترتيب الديون، تتبع التحديات، وعندك كل اسبوع والتخطيط نتاعك. هذا البنات راهو متوفر، باقيين لي منه زوج. الاخت نتمنى تكوني راكي شتي الفيديو وراكي فهمتي كيف هذا الدفتر والفرق بينه وبين هذا، والكل اخت كانت قدمت لي هذا الاستفسار. ونروحوا درك البنات نشوفوا الميزانية تاعنا ونشوفوا التحديات نتاعنا. هذا المبلغ البنات تاع l'imprimante كنت حطيته هنا البارح نحسب فيه. درك البنات نشوفوا البواقي تاع الميزانية. هذه عندنا لهنا الدعاء، هذه لهنا تاع السنه، لهنا ال flexi البنات هزيت منه، وال médical خي ما درنالوش ميزانيه، transport هزيت. الاسابيع البنات، هذه هي الميزانية تاع الاسابيع، 4 اسابيع الاخرى. خي قلنا البنات كل اسبوع درنا له المبلغ نتاع 500 دينار جزائري، وهذا هو البنات المبلغ اللي وفرته من اول اسبوع، المبلغ تاع 200 دينار جزائري. كنشوفوا البنات التحديات اللي نحطوهم فيه. charité خرجتها، هذا l'urgence شاركت معكم البنات، beauté مازالت، sortie restaurant هزيت منها، vacances عندي فيها التحدي تاع 3000 دينار جزائري، عندي التحدي تاع 500 دينار جزائري. هذا التحدي البنات مانيش حنحط فيه بال20، لانه البنات هذا تاع الصرف تاع 1000 وال2000 وال500، وهذا ما فيهش ال500 وما فيهش ال1000، فيه من ال2000 وال5000 وال10000. هذا التحدي تاع 300. كاينين اخوات عندهم هذا الدفتر وما عندهمش هذا الدفتر، يبغيو يديو هذو، هم متوفرين البنات. دوكا نكوشي معاكم البنات. احيانا تكون عندنا المبلغ كامل تاع الميزانية الاسبوعية ما نهزوش منه، واحيانا البنات نهزوه كامل واحيانا يبقى منه. هذا بقى لنا المبلغ، بسم الله ما شاء الله. دوكا نكوشي معاكم البنات، نشوفوا الاسطر اللي نكوشيوهم. بسم الله، ان الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر. هذه 10,000 الاولى، نزيد نكوشي 2000، هذه 12,000، هكا 14,000، 14,000، هكا 16,000، هكا 18,000، هكا 20. البنات، لانه لهنا بديت كوشيت بال2000 ولهنا ما عنديش 2000، تسمى لهنا نخدم دركا في هذا السطر الثاني. عندي 10 و10 و10، نحاول نخدم هذا السطر الثاني ان شاء الله. اذا كانت بواقي، اذا وفرنا بواقي نديرو تحديات لنفوسنا. البنات، هاي عندنا الميزانية تاع كل حاجه، عندي الترفيه، عندي ال beauté. نحاول انه تاع الاسبوع كي يكونوا عندي حوايج ونفقات هكا درتهم نحاول انه نوفر منها. بالنسبة لبنات ال dentiste، سقسيت على ال blanchiment. ها البنات، وقولوا لي البنات في التعليقات التحدي اللي حابين نبداو فيه. نديروا البنات التحدي تاع الذهب ولا نكملوا في التحدي تاع الاورو؟ هاي لهنا في الاسبوع القادم ان شاء الله اذا كانوا عندنا بواقي. قولوا لي البنات التعليقات وين التحدي اللي نفتحوه. نفتحوا التحدي البنات تاع l'euro. هاني لهنا هذا المبلغ اللي راني وصلت له، ها هو البنات. نكملوا في التحدي تاع الاورو ولا نكملوا في التحدي تاع les vacances؟ ها هي البنات، 20 اورو مازلنا فيها، نكملوا بالعقل، نخدموا عليها بالعقل البنات. حنا نشوفوا التحدي كي نبداو فيه رانا ماناش رابطينه بموعد، قال لازم نكمل في الشهر الفلاني ولا معدين له طول البال، لكن نحطوا فيه باش ما تحسيش روحك بهذاك الضغط تاع تكوني في la pression هذيك تاع عندي défi لازم نكملو، عندي défi. كوني شغل lâche prise، اعطي لروحك الراحه، اعطي لروحك شغل طول البال. هذا التحدي او كنت ما كملتو نكملو، المهم انا هذا الصرف ما نضيعوش. تديري في بالك هاك التحدي وقت ما كملو نكملو، كي ديري في اللاوعي نتاعك باللي راكي مرتاحة وما راكيش مقلقة عليه وما كيش حاكمه فيه هكا. على بالكم البنات هذيك النظرية تاع حاجة كي تكوني تشدي فيها بزاف تهرب من يدك، وحاجه كي ترخي عليها يدك تجيك. هكاك البنات بالنسبة للتحديات، نكونوا نمشيو بوعي وبفطانه وبحكمه، ونكونوا البنات اذكياء في التصرف نتاعنا. احيانا كاين حوايج تقدري تخدمين في البيت، تقدري توفري المبالغ نتاعك، وكاين اشياء ما تقدريش تخدمين في البيت، معليش تصرفي عليهم. كما واحد الاخت قالت لي انايا الصيف يدي لي ميزانيه، قالت لي les glaces يديو لي الميزانية البنات، يعني كل وحده والميزانيه تاعها، كل وحده والمدخول تاعها. قالت لي les glaces البنات يديو لها من 800 المليون. قلت لها علاه؟ قالت لي نشري بزاف les glaces. قالت لي وباغيه ندير حاجة تاع ذهب، المبالغ تاوعي ودراهمي كامل يروحوا لي في هذو هكا الحوايج تاع ال grignotage في الصيف. قالت لي الميزانية تاع الصيف نفسد لي كامل. شكون البنات ثاني تصرى لها نفس الخطا؟ واذا حبيتوا نهضر لكم على فيديو كيفاش نسيروا الميزانية تاعنا في العطل، في المواسم هذو اللي يكون فيها تخرجي بزاف، فيها المغريات بزاف، parce que الشتا البنات رانا مخبيين في الدار، رانا نخرجوا نروحوا للخدمة ونروحوا. اما الصيف فيه الجو هذاك وين تشتي تخرجي، تشتي تصرفي، تشتي تروحي تشري حاجه، surtout اذا تروحي تخرجي تمشي على la corniche ولا تروحي les manèges ولا تروحي للبحر، اكيد حتكوني ميزانيه. قولوا لي البنات اذا حبيتوا نهضر لكم على هذا النوع من الفيديوهات وكيفاه نديروا التقسيم تاعنا في فصل الصيف وينجح معنا التقسيم. قولوا لي البنات اذا حبيتوا نهضر لكم مع هذا الفيديو، وخاصة جاوبوني البنات في التعليقات دروكا اللي نبداو بها في هذا الشهر تاع جوان باش نديرها في البواقي الاسبوعية تاع الاسبوع الثاني ان شاء الله اذا توفقت وكانت عندي بواقي. نبداو في التحدي تاع الذهب ولا نكملوا البنات في التحدي تاع الاورو؟ نسحقكم في التعليقات كامل تقولوا لي وين التحدي اللي حبيتوا نبداو به. وهذا هو البنات المبلغ اللي توفقت ليه واللي ضفناه للتحدي نتاعنا. هذا هو التحدي تاعنا البنات دركا اللي رانا مكونسونطرين عليه بعد ما كملنا التحدي تاع الطابعه. دركا نشوفوا هذا التحدي كي نكملوه ونشوفوا التحديات اللي حنبداو فيهم ان شاء الله. هذا هو حبيباتي الفيديو تاع اليوم، باش البنات اللي راهم عندهم تحدي يديروا ال courage، يديروا الجرعة تاع التحفيز ويكملوا في التحديات تاعهم وما يديروش النفقات نتاعهم. شوية هذوك الدراهم خليهم يبردوا في يدك، اللي راهي خلصت دخلت لها المدخول تاعها ولا دخلت لها الشهرية تاعها، ما تروحيش تصرفيهم. ديري التقسيم تاعك، صرفي على الضروريات، نقصي من الكماليات وزيدي في الادخار باش نستثمروا ذاك الادخار، لانه كاينين اخوات ما يجيهمش المدخول في le premier ولا يجيهم في زوج في الشهر ولا ثلاثة في الشهر، كاين اللي يجيها 20 في الشهر، كاين اللي يجيها 15 في الشهر، كاين اللي يجيها 27 في الشهر، كل وحده وقتها يجيها المدخول. راهو المدخول نتاعك من نهار اللي تقبضي فيه المدخول تاعك ثم يبدا الشهر تاعك. الشهر تاعك ما يبداش واحد في الشهر وانت تكوني تسلكي 20 في الشهر، يبدا من 20 في الشهر. هذا هو حبيباتي فيديو اليوم، نقول لكم شكرا على المشاهدة، خليوا لي تعليق جميل، كملوا البنات في التحديات، كملوا في التوفير تاعكم، ما تستسلموش. اذا جاك المشروع تاعك صعيب حاولي تداركي الاخطاء، وان شاء الله التوفيق من عند الله سبحانه وتعالى. لهنا غالياتي نقول لكم نلتقي في فيديوهات قادمة، تهلاو لي بزاف ارواحكم، مع السلامة.